اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيديو جديد ديال أملو، طريقة احترافية، أملو اقتصادي ومقادير بسيطة، جميع النصائح للنجاح أملو من أول مرة كاينين في هذا الفيديو. ما عليك حبيبتي غير تفرجي في الفيديو من الاول حتى الاخر باش تستافدي من النصائح، من الطريقة الصحيحة وتوجديه بالصحة. اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غنوريكم البنات المقادير ديال املو. شنو غنحتاجو في املو ديالنا؟ عندنا البنات هنايا كاوكاو محمر. شوفوا البنات، كاوكاو محمر بالقشور ديالي بلدي، محمر في الفرن بهذه الطريقة. غنخليكم المقادير مكتوبة في صندوق الوصف. الجنجلان محمر في الفران بلدي، اللوز كذلك محمر في الفران، حتى هو راه محمر البنات. المقادير مضبوطة غتلقاوهم في صندوق الوصف. عندي الزيت البلدية، عسل. الطريقة ديال العسل البنات غتلقاوها عندي في الفيديو في القناة. الزيت المائدة طيبة، دابا هاد الزيت طيبة وبارده. هادو هما المقادير ديال املو، ناجح البنات واقتصادي ولذيذ بزاف. يعني واحد املو البنات رائع بمعنى الكلمة، خصكم تجربوها البنات باش تعرفوا المذاق ديالو وشي حاجة ديال الدار. محمر اللوز وكذلك البنات جنجلان بلدي محمر، الزيت المائدة والعسل والزيت البلدية. مقادير بسيطة في المتناول، املو احترافي البنات ولذيذ بزاف وصحي اكيد. بسم الله البنات، ها الكاوكاو ديالي. غندير نص الكمية. غنطحنها معكم. شوفوا البنات، انا غنطحنو، غنزيد عليه هاد الكمية اخرى. شوفوا البنات كيفاش كيبان. شوفوا ولا رقيق. غنزيد نطحنو البنات حتى يولي سائل، يولي غبرة. غنزيد نطحنو كامل حتى يولي غبرة. غنزيد عليه هاد الكمية الاخرى. غنزيد البنات دابا اللوز ديالي حتى هو غنزيدو باش يطحن. استمر ملي نطحن اللوز ديالي والجنجلان. غنجيب طحنه اخرى اللي كنطحن فيها الجنجلان. غنطحن الجنجلان ديالي في طحنه خاص ديال الجنجلان. فاش نطحنو البنات ولا سائل، ونتلاقاو باش نخلطو املو ديالنا ان شاء الله، باش ما يجيكمش الفيديو طويل. البنات ها غنوريكم الجنجلان ديالي طحنتو. ها هو طحن حيدو. شوفوا البنات ما شاء الله كيفاش كيجي. شوف كيولي غبرة بحال هكا. انا البنات غنضيفو على اللوز ديالي، غنضيفو على اللوز والكاوكاو ديالي باش يزيد يتخلط مع اللوز والكاوكاو، وباش يكمل الطحين ديال اللوز والكاوكاو يطحن مزيان بحال الجنجلان. شوف الجنجلان طلق الزيت ديالو. شوفوا البنات انا غنضيفو هنايا، غنخلطو هذا الجنجلان. شوفوا البنات طلق الزيت ديالو، يعني طحن ولا غبرة حتى طلق الزيت ديالو. هكا خصكم يطحن. شوفوا البنات كيبان لكم مطحون مزيان. ها هو مطحون مزيان هكا. ها هو مطحون البنات. شوفوا مبقى حتى شي حاجة حتى طلق الزيت ديالو، يعني ولا سائل. شوف ها هو البنات. غنخلطو مع اللوز والقوقاو ونزيد نطحنو هنايا باش تخلط كلشي مع بعضياتهم، باش نخلطوهم ان شاء الله. غنزيد لهم شويش. بهذه الطريقة ونتلاقاو. نضيفوا العسل ديالي، نضيفوا العسل. غنضيف البنات زيت المائدة، نضيف غير هاد الكمية، نخلط حتى نخلط ونشوف شحال خصني نزيد. غنضيف الزيت البلدية حتى هي غنضيف شويش صافي حتى نخلط نطحن، عاد نشوف شحال خصني نزيد. صافي البنات غنخلط هنا نزيد نخليها تطحن بهذه الطريقة. غنضيف البنات زيت المائدة الباقية اللي بقات كاملة ونخلط، ونضيف حتى زيت العود اللي بقات حتى هي كاملة، وغنزيد نخلط مزيان البنات حتى تخلط مزيان وندوق. الا كان الذوق ديالو هو هذاك ما غنزيدوش العسل، الا كان خاصلو خصنا نزيدو، وكذلك الزيت. دابا الا خصتني الزيت غنزيد الزيت المائدة ان شاء الله. غنطحن البنات، خصو يطحن مزيان يجي سائل، راكم عارفين املو خصو يكون سائل. والريحه البنات ما نقولش لكم ما شاء الله. واللي عندها الزيت اركان طحن بالزيت اركان، انا ما متوفراش عندي الزيت اركان، كندير هاد الطريقة. الطريقة ناجحة مع البنات وبنينه. نقول معكم البنات انا غنديرو في هاد القريعات هادو ديال الزاج، ولا شاط لي شي حاجة غنديرها في هادي. نتمنى يكون كلشي واضح لكم ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله، والريحه البنات ما نقولش لكم ما شاء الله. شوف املو ناجح 100%، اقتصادي وصحي اكيد. البنات ها املو ديالي وجد ما شاء الله، كيجي بهذه الطريقة. شوفوا البنات ما شاء الله، هو كيجي لذيذ وصحي ورائع ما شاء الله. شوفوا كيجي بهذه الطريقة، كيجي بهذه الطريقة. شوفوا البنات غنوريكم هنايا عاود. شوفوا ما شاء الله، كتخلطوه مزيان الاول هكا، كيجي بهذه الطريقة البنات ما شاء الله. شوفوا شوف، كذلك عندي واحد اخر هنايا. شوفوا ما شاء الله كيجي هكا. ها الثالثة هذه ديال خاص ديال الامل، هاد القريعات هادو ديال الدجاج. ها الكمية اللي عطاتني، غير جربوها البنات، كيجي ناجح 100% وصحي البنات. شي حاجة دايرينها بيديكم ما شاء الله ما شاء الله البنات، راه كيجي لذيذ بزاف. شوفوا نوريكم هذا كذلك. شوف ما شاء الله، شوف نتمنى استفدتوا معايا البنات، يكون كل شيء واضح لكم. اللي عندها اي سؤال تخليه لي في التعليق وغنجاوبها ان شاء الله. املو ديالي هو هذا البنات، كيجي بهذه الطريقة، كيجي لذيذ بزاف، املو اقتصادي كذلك احترافي، والطريقة سهلة في المتناول الجميع. الى عجب لكم هذا الفيديو ديروا ال like كالعادة باش ينتشر الفيديو اكثر للناس اخرين يشوفوه، وال partage مع العائلة والحباب باش تعم الفائدة. وشكرا لكم بزاف على المشاهدة، وتحياتي للجميع. نخليكم مع الفيديو حتى الفيديو القادم. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة، الى الملتقى ان شاء الله. bye.